والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة تاعنا رزقة plombier. ها اليوم كملنا الخدمة، راني بنوريها لكم كاع كي دايرة. هذه كوزينه، نقطع تاع الكوزينة، ركبنا لها ال mitigeur، وندير لها pompe servant. هنايا انا خادم كلشي منا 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 وخارج برا مهود لتحت. ال siphon هذا تاع طاليان double bac، شوف كاين هذاك les coulées doublées. هنايا انا دايرين vanne تاع غاز، شوف الاخرى كي دايرة. l'argent عيانه، l'argent عيانه هذه، بصح مازال ما تقولش غاز. كي تقول غاز نفيريفو كاع الخدمة. واه واه راني نصور هنا، راني ندير cheminée، خدم لها cheminée ال maçon. ال maçon تاني جنون، يخدموا معايا الله يبارك كاع maçon تيطيروا. ها هي la table plaque chauffante، ها هي la table de cuisson هادي ليكس، la marque ليكس. الضو ماش كاين غاية، ها مركبها déjà ماشي عارف شكون اللي ركبها، وقيلا من الرخام، طلع على الرخام وركبها. مازال ما بلاصينا لها شي tuyau تاعها من تحت. ها هي لا هنايا راه داير four مع ال micro-ondes، خدم لهم، خدم لهم ال maçon ودارهم هنايا، مازال ما في ركبناهمش. تنقول له الغاز ان شاء الله. هيا نبلاص لهم ال tuyau تاعهم، وانا نفوتهم من تحت بال tuyau تاع النحاس. ومن بعد وقع عندنا problème مع سونلغاز. سونلغاز قال لك ما تفوتش ال tuyau تحت، لازم نفوتوا له من بعد ثمن يطلقوا له، ولا نفوتوا له بال tuyau الابيض من تحت ونطلعوا له، خاطر كاين غير هذا ال four برك اللي يتمشى بالغاز، فوقاني يتمشى بال électricité micro-ondes. هذا ثاني هذا اريستون، والله ما على باليش عم خلصه، italien، فيه كاع يشعل الفوق والتحت في رحبه، فيه كاع ثاني ترقيم وفيه بزاف صوالح. وهذا micro-ondes ما شاء الله الله يبارك، بنا لهم. انا قلت له النهار الاول قلت له ديرها تحت ال potager، وال potager قلت له ديرها قنت، ما بغاش يساعفني، كانت تجي شابه، تجي ال four من تحت ولا بصح معليش. هذه ثاني فكرة شابه ما شاء الله الله يبارك. لا البنات راهم يبنترو، راهم يطيحوا وينوضوا. نوريكم ال douche وال toilette. قلنا غير الغاز مازال ما طلقوهناش. اللافابو ثاني خاصها نقاوه، هي كاع مدقلصه. هذه ثاني بيلا، لافابو بيلا الله يبارك. خدمنا لهنا apparent، الله غالب نهار الاول كنت نخدم لك encastré، تقلق منا، قالوا له ملي encastré يفويتي ويدير ويعمل. هيا جبنا خدمنا لها كيما apparent، كنا ما خدمنا ثاني les radiateurs ال chauffage central بال apparent، هي ما فيدات فيه ساي، ركبنا لها شوفاجات ما عنديش كي يدير. المهم هذه هي الدوش، هنايا درنا لها رشاشه، وهنايا غادي درنا لها جوج بابي الجابية، قال لك ندير رشاشه لروحها وجابيه روحها. ها الحامي هنا كاين صفايات اللي بغى يقلعهم يقلعهم، خاطر الصفايات دوك صامتين يديرونجي. هاي لا هاي لا ب les coulées doublées، خدمتي شابه، وماذا بك ثاني يقرب المسافة ما بين ال coulée وال coulée تجي خدمة شابه. وهنايا هاي الرشاشه، ديرها les raccords، طلعها فوق وديرها فوق ما شاء الله. لا كاينه حاجة، كاين اللي ما يبغيش يخدم ب les coulées doublées، مانيش عارف علاه. les coulées doublées شابين الله يبارك ما شاء الله، خدمة شابه. هنايا ال problème يوقع لهم هنا، ما يعرفش كي يكودي ال tuyau هنايا باش يبقى ال tuyau يبان نيشان شباب، خاص كي يكودي يهود لهذا يضيع له الخدمة. ها les coulées les coulées doublées، ملي تبغي تطلع tuyau ولا خدم بال cintrage cintré ولا خدم بال ressort cintré، ركبه الاولى من بعد دوره طيحها نيشان وقرب الخليط باش يجيك شابين. هذه هي هذا الدوش ما شاء الله. هنا لافابو ساي، دير لها اللامبه تاعها هنايا. هنا عندكم WC anglaise حاشاكم، حاجة شي فايسال. هذه ثاني بيلا، la marque بيلا، خدموا غير بيلا. هاي رشاشه، هنا دوشات هاي اللي مركبها هنايا، الغبرة دايرة حاله حاشاكم. ال WC anglaise هنايا كي تركبوا la chasse، هذه القطرة تاعي انا ما تنقيش فيها، ما كاينش قطرة. كي تركبوا la chasse ديروا لها vanne، دائما ديروا لها vanne، خاطر la chasse هادو كاع يباردوا، كاع يباردوا، يكرروا لك حياتك ويباردوا. ديروا لها vanne، كي واحد يجي داخل الطواليت حاشاكم يحل ال vanne، la chasse يتعمر، كي يخرج يدرك على الماء، الماء يروح هي ويبلع ال vanne تاعه هكا يتعمر، كي يدخل يحلها وكي يخرج يبلعها. زعما هكا نصيحه، كاين اللي كل واحد وكيخدم. وين نزيدو نطلعو لفوق نوريكم الحية كي دايره. علي مسكين يفطر، علي صاحبي المنافري تاعي وابو الحياة بنته. أمي فطر لكم كيوت، راني جاي طلعكم هنا كيوت على الغاز. ما بغاش يركب ال chauffage central، قلت نطلع في الرادياتور نخدم خدمة شابه، قال لي الدراهم كملوا. نعبر خصها القهوة ناكل اللي كملوا اللي درت هذا. انا درنا الشوفاج غادي نرفدوه على الارض وتقمنا له الثقبه باش البنات يركبوه، بعد غير نركب انايا يكون نجم. عملتي تاعها، عملتي تاعها واجدين. كاين ال maçon مسكين ها راه زحفان، ما شكون زحفه. هنايا راهم طالعين vanne تاع غاز، فين كنديرو شوفاج واحد اخر، راهم تاع قبيلة بنتي باش تكون الحياة ما شاء الله. غنطلعكم فوق نوريكم. فكانوا دايرين بومبا شافو السيد عندنا ال pression واني جاي ارواح ارواح. السيد عندها ال pression المقاوي وقال لي زيد لي pompe à charbon، مانيش عارف علاه. انا دوك كي ندير زعما مول السكنة واه واه او الدوجان تاعنا هنايا. شوفوا ركبنا هنايا، ما عرفناش كاع نديروه الله غالب. ركبنا la pompe à charbon هايلة دروك، هذه ركبناها غير اليوم. شوفوا غادي نديروه بالقرعة بلا ما الله غالب. سونلغاز طولوا علينا باش يحفروا لنا برا ويركبوا لنا الخزنة. انا درنا بالقرعة تاع الطاقة ثاني خدمنا كاع صوالحها، من بعد نبدلها غير les bacs و ça y est رجعنا les bacs تاعها. تيوات راهم مهودين منه، وطلعنا ثاني tuyau تاع غاز، درنا ال tuyau بال 27 هذا طالع بال 16، داير له vanne هنايا، vanne هنايا كاش يبغي يطيب حاجة ولا. هذه هي كنا نركبو ال couvert تاع الشوفو بومبا اللي ركبنا هنايا هذا. دوك نوريكم تحت الخدمة تاع الغاز، نودو تحتها نوريكم الخدمة اللي تحتها. كلشي خدمنا à part، انا ما نبغيش نخدم à part والله غالب، غير تقدر المهم تخدم الخدمة تاعك تخدمها نيشان وما تضيعش. هنايا رانا في الكراج، خدمنا لها الغاز. هنا خدمت ب cintrette arbalète، شوف كي تخرج لقاو الشباب، cintrette arbalète كي تخرج لقاو الشباب 22 تحمي شوية هاك وشوية هاك تخرج لك نيشان. هنا درنا له vanne تاع الغاز Energical. المشكلة في l'argent، هذا l'argent اللي ما تخدموش به، غادي نظلم الحية. فوتت من فوق من فوق من فوق، فوتناهم في الكراجات. حنا ما كناش خادمين الجبس، الجبس داروها الى هنا، هنا ما داروش la gaine. درنا له vanne هنايا في الكراج، ومن دورناه ودينا كاع من غادي طلعناه في البالكون، ودرنا vanne في هنايا برا، مازال ما جاوش تاع سونلغاز يحفروا لا، المهم خرجت لها حتى لبرا. ها هي ال raccord 620 مازال يحفروا ويركبوا له ال tuyau ال compteur تاع الماء وتاع الغاز. هنايا ثاني درنا la vanne، مازال بنتر بنتر دوك شتيكيها تاع couloir ام بالك يدير شوفاج ولا برد، هادو خاطيه. هنايا نروحوا للحوش نوريكم ال bâche d'eau. هادشي اللي raccord من البلع، الجماعة تاع ال raccord من البلع ركبوه هنايا. واللي يتحقنا يتصل بينا. هنايا رانا في الحوش، خرجنا برا غطاها، درت لها البومبا ليو تجبد من ال bâche d'eau direct، لا تبان لكم ولا ماشي على تبان، ماشي تبان لكم، تجبد من ال bâche d'eau direct. راه يزير في ال raccord. هيا هو راه غطاها الماشي دار لها tuyau يطلع direct حتى la terrasse. هذا ال PVC ثاني راه فايت منا مهود غادي. السمش السمش تاك تروح السمش. هاي عندها جنينة الله يبارك شابه فيها النعناع وفيها. ها طالع la terrasse فوق وهو اخر من فوق. ال bâche d'eau لا غالب هنا درنا له في الجهة اللي منا، خاطر النمو البلاع ما يجيش غادي يجي منا. هيا درت لها غير provisoire بلا ما حفر وما عرفت راه يدير هنا باب. هيا هنا نوريكم الدوش تحتاني ثاني، خدمها الحسين هذا تاع واحد يسموه واحد ال maçon يسموه الحسين. هنا ثاني حاشاكم في الطواليت، قال لي دير لي هنا دوش نبغي ندوش شوية. هذا خصها طوال نبدلو نديرو طويل. دوشه طاي نطلعها، وهنا جوج بابين. la pression مانيش عارف علاه زيدني وطلع لي ودير لي ها لا كلشي بال coulée les coulées doublées ما شاء الله. هذه هي. ها رانا عاودنا طلعنا الفوق، نوريكم tuyau تاع الغاز ماني نطلع هاني نفوته كاع برا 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 ونفوته. شغل الملكية تاعها هذه ماشي تاع واحد اخر ولا. سقم روحك. tuyau تاع الغاز ها هو راني نطلع هنا، ها هو لا بال 26. هاني قاعد تقطع على حساب ال tuyau، ما نكبر ما نهرس ما نقلع ضاله ما والو. كاين اللي يقلع حفره يدير كارثة. هاني دايرها كي la gaine 26 34 ونطلع ال vanne هاهي ونفوتها tuyau. بصح هاد الخدمة خدمتها تاع وينتا الفرق مازال ما طلقوش في الغاز، كاش مخلص ولا مانيش عارف. داخل الكوزينة، هذا داخل الكوزينة والاخر غادي نفوتوه منه وندخلوه ثاني. ايوا ما تنساش ديروا لنا abonner وتفعيل الجرس. ايوا واتصلوا بينا كاش واحد يبغي يخدم ولا نجوه كاع ما كنا ناس ملاح برك. ايا اللي باغي يتحقنا يعيط لنا في الرقم تاعي 05 56 65 16 68. ايوا ما تنساش ديروا لنا abonner. تبقاو على خير، تبقاو على خير.